سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. كما شفتوا في عنوان la vidéo، اليوم حنشارك معكم صبابط les sandales، les sabots اللي درت في تستيرتي وتاع سواري ثان، les claquettes et les pochettes bien sûr. ان شاء الله تعجبكم la vidéo، متنساوش ديروا j'aime، abonner اذا عجبتكم la vidéo bien sûr، ونبداو على بركة الله. نبداو بهاد la chaussure جاية في le doré demi brillante، جاية simple من القدام وعندها هاد le motif من اللور، جاية ب les perles. Le talon تاعو عالي شوية. هذا شريته 250 en promotion من حانوت تاع مالاغا اللي جاي en face ماليزيا في ستيف. Voilà، وهكذا جاي من القدام، جاي simple شوية pointu. هذا لبستو مع الجبة. La deuxième chaussure, c'est une sandale جاية في le doré transparente، فيها les perles. جاية ب les perles و ب les motifs plus في l'avant، وعندها la ceinture هذه en arrière تجي على خطرتين ولا باش تشد رجل bien، ماهيش عالية بزاف. هذه كنت شريتها مع ال début، كنت هذاك وين خرجت، كانوا غاليين، شريتها ب680 من la boutique تاع عقبة اللي جاية في la foire تاع 2014. لبستها مع الكراكو. وهاد la pochette شريتها على جال la chaussure الاولى، mais كي شريت la deuxième هذيك ملقيتلهاش pochette كيما هي، en plus كان قريب عرسي ما كاش عندي le choix بزاف، et bah درتهم في زوج مع هاد la pochette جاية double face. وهذه c'est la troisième chaussure جاية في la couleur argentée، جاية transparente ب les perles en avant، des lacets en arrière. هذه كي تلبس باش تبان تجي شابه. و ماهيش عالية بزاف. Voilà، talon تاعها جاي شوية pointu. هذه لبستها مع la robe kabyle. وهذه c'est la quatrième chaussure جاية في le noir l'argenté، جاية في tissu satin اللي يبري شوية style soirée. عندها هاد الخيوط هادو جايين في les perles، يجيو croisés هكذا كي تلبس. هذه كي تلبس باش تبان تجي هايلة. Le talon تاعها ماشي عالي بزاف، جاي pointu ثاني، و même الخيوط تاعها جايين طوال تروح حتى الفوق. هذه كنت شريتها من رايس la boutique عقبة 480 je pense. Voilà، وواحد la pochette هذه جاية في l'argenté، جاية في le style miroir. كيما راكم تشوفوا simple. هذه كي نحلوها كيفاش تجي من الداخل، وفيها هذيك السلسلة هذه شريتها 380 je pense من رايس la boutique اللي جاية الفوق. وهاد la chaussure درتها مع la robe blanche تاعي، درت معاها هاد l'éventail parce que ما درتش معاها pochette. درت غير l'éventail مع bouquet de fleurs. وخيرت هذا le talon parce que جاي confortable وباش نقدر نمشي به à l'aise. شريتو en promotion 250 من la boutique تاع les frères اللي جاية في رايس. جاي pointu، simple، en cuir، même نقدر نلبسو من بعد مع اي حاجة. وهاد le talon كان عندي من قبل وخبيته، استعملته quelques fois. دايرته spécial العبايات، جاي نص daim ونص glacé. Même le talon تاعو ماشي عالي بزاف. درت معاه هاد la pochette في le noir glacé كيما راكم تشوفوا. وهاد la sandale جاية في le bronze، جابوها لي في السهم تاعي، جاية glacé ب les perles من قدام. Même le talon تاعها confortable هايل، ماشي عالي بزاف، وتجي هايلة في اللبسات. وهذا c'est le premier sabot جاي في la couleur bronze، simple aussi، جايب les perles في le truc هذاك فيه les perles. Même le talon تاعو confortable، جاي talon carré. وكاين هذا تان جاي في l'argenté، simple demi-talon bronze كنت شريتو 175، و l'argenté كنت شريتو 150 la boutique تاع النجمة البيضاء في طنجة. وهادو شريتهم باش نلبسهم تاع مناسبات خفاف la couleur argenté bronze، parce que les robes تاوعي شريتهم محرجين beaucoup plus بال bronze et l'argenté. هادو شريتهم من النجمة البيضاء في طنجة، 60,000 واحد. Même عنده des modèles شابين. هنا نكون وصلنا لنهاية la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها وديتوا منها افكار. اذا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime، abonnez و activez la cloche باش يلحقكم les vidéos تاوعي. لما بقى عليها غير نقول لكم ما تنساوش تصليوا صلاتكم وتداوموا على قراءة القرآن وتصلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.